أرني كيف تكون البسمة، انظر نحو الهلال ساطع. أرني كيف يكون الرقص، انظر نحو الشجر الفارع. أرني كيف يكون الفرح، انظر نحو الروض الأزهر. أرني كيف يكون النغم، أنصت تعرف أكثر. أرني كيف يكون الثمر، لا تكسر غصنا لا تعبث. أرني كيف يكون المطر، افتح باب الغيم وابحث. أرني كيف تكون الغيمة، ارمي الماء إلى الآفاق.